الفريضة الأخيرة تعرفونها جيدا، وهي المهرولون. سقطت آخر جدران الحياة، سقطت آخر جدران الحياة، وفرحنا ورقصنا وتباركنا بتوقيع سلام الجبناء. لم يعد يرهبنا شيء ولا يخجلنا شيء، فقد يبست فينا عروق الكبرياء. سقطت للمرة الخمسين عذريتنا، سقطت للمرة الخمسين عذريتنا، دون أن نهتز أو نصرخ أو يرعبنا مرء الدماء. ودخلنا في زمان الهرولة، ووقفنا بالطوابير كأغنام أمام المقفلة، وركضنا ولهتنا وتسابقنا لتقبيل حذاء القتل. جوعوا أطفالنا خمسين عاما، جوعوا أطفالنا خمسين عاما، ورموا في آخر الصوم إلينا بصلة. سقطت غرناطة للمرة الخمسين من أيدي العرب، سقط التاريخ من أيدي العرب، سقطت أعمدة الروح وأفخاذ القبيلة، سقطت كل مواويل البطولة، سقطت إشبيلية، سقطت أنطاكيا، سقطت حطين من غير قتال، سقطت عموريا، سقطت مريم في أيدي الميليشيات، فما من رجل ينقذ الرمز السماوي ولا ثم رجول. سقطت آخر محظياتنا في يد الروم، فعن ماذا ندافع؟ لم يعد في قصرنا جارية واحدة تصنع القهوة والجنس، فعن ماذا ندافع؟ لم يعد في يدنا أندلس واحدة نملكها. سرقوا الأبواب والحيطان والزوجات والأولاد والزيتون والزيت وأحجار الشوارع، سرقوا عيسى ابن مريم وهو ما زال رضيعا، سرقوا ذاكرة الليمون والمشمش والنعناع منا وقناديل الجوارع. تركوا علبة سردين بأيدينا تسمى غزة، تركوا علبة سردين بأيدينا تسمى غزة، عظمة يابسة تدعى أريح، فندقا يدعى فلسطين بلا سقف ولا أعمدة، تركونا جسدا دون عظام ويدا دون أطراف. بعد هذا الغزل السري في أوسلو خرجنا عاقرين، بعد هذا الغزل السري في أوسلو خرجنا عاقرين، وهبونا وطنا أصغر من حبة قمح، وطنا نبلعه من دون ماء كحبوب الأسبرين. لم يعد ثمة أطلال لكي نبكي عليها، كيف تبكي أمة سرقوا منها المدام؟ بعد خمسين سنة نجلس الآن على الأرض الخراب، ما لنا مأوى كآلاف الكلاب. بعد خمسين سنة ما وجدنا وطنا نسكنه إلا السراب،
ليس صلحا ذلك الصلح الذي أدخل كالخنجر فينا، إنه فعل اغتصاب. ما تفيد الهرولة؟ ما تفيد الهرولة عندما يبقى ضمير الشعب حيا كفتيل القنبلة؟ لن تساوي كل توقيعات أوسلو خردة. كم حلمنا بسلام أخضر، كم حلمنا بسلام أخضر وهلال أبيض وببحر أزرق وقلوع مرسلة، ووجدنا فجأة أنفسنا في مزبلة. من ترى يسألهم عن سلام الجبناء؟ لا سلام الأقوياء القادرين. من ترى يسألهم عن سلام البيع بالتقسيط والصفقات والتجار والمستثمرين؟ من ترى يسألهم عن سلام الميتين؟ أسكتوا الشارع واغتالوا جميع الأسئلة وجميع السائلين. وتزوجنا بلا حب، وتزوجنا بلا حب من الأنثى التي ذات يوم أكلت أولاد، وتزوجنا بلا حب من الأنثى التي ذات يوم أكلت أولادا، مضغت أكبادنا وأخذناها إلى شهر العسل، وسكرنا ورقصنا واستعدنا كل ما نحفظ من شعر الغزل، ثم أنجبنا لسوء الحظ أولادا معاقين لهم شكل الضفادع، وتشردنا على أرصفة الحزن فلا من بلد نحضنه أو من ولد. لم يكن في العرس رقص عربي، لم يكن في العرس رقص عربي أو طعام عربي أو غناء عربي أو حياء عربي، فلقد غاب عن الزفة أولاد البلد. كان نصف المهر بالدولار، كان الخاتم الماشي بالدولار، كانت أجرة المأذون بالدولار، والكعكة كانت هبة من أمريكا، وغطاء العرس والأزهار والشمع وموسيقى المارينز كلها قد صنعت في أمريكا. وانتهى العرس، وانتهى العرس، ولم تحضر فلسطين الفرح، بل رأت صورتها مبثوثة عبر كل الأقنية، ورأت دمعتها تعبر أمواج المحيط نحو شيكاغو وجيرسي وميامي، وهي مثل الطائر المذبوح تصرخ: ليس هذا العرس عرسي، ليس هذا الثوب ثوبي، ليس هذا العار عاري، أبدا يا أمريكا، أبدا يا أمريكا، أبدا يا أمريكا.